بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه ولا كصنعه صنع صانع، وهو الجواد الواسع. فطر أجناس البدائع وأتقن بحكمته لا تخفى عليه طلائع ولا تضيع عنده الودائع. جازي كل صانع ورائش وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات